مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم جبت لكم فيديو كلش حلو، اتمنى يعجبكم. اليوم راح نسوي چياسة مال ماجينة يا ماجينة او قرقيعان يسمونه ببعض الدول. فاليوم انا عندي شنو هاي الچياسة؟ المن؟ للمدرسة، يعني الطلاب صف الاول ابتدائي، حبيت اسوي لهم اياها، ما افرحهم بيها. عندي الصراحة انا ما اشتريت لا قماش اشتريت ولا، بس عندي خام ابيض. شوفوا هذا الخام، مجرد يعني قصاقيص زايدة عندي من دوشق مسويته مخيطته وزادت. شوفوا شلون قصاقيص هيجي زادت، فراح استغله، هم الي اجر وثواب، يعني ويفرحون. صف اول ابتدائي كلهم راح اسوي لهم ان شاء الله، يعني حسب الكمية مال القماش تطلع لي كلها راح اسوي ان شاء الله. اول مرة هاي عندي قطعتين زايدة، كانت معقشات ويا القصاقيص وهيجي، فقمت كويتهم حتى بالفصال سهلة، وبنفس الوقت هم دورت قلت ايش اخلي لهم يا دانتيلات وهيجي، فلقيت هاي قصاقيص مال دانتيلات. شوفوا يعني اني هاي قصقوصة، شوفوا هاي حتى منها منتوفة وهيجي، ما يخالف، احنا هدفنا انه هذا حلو. وعندي هاي هماتين، وعندي هذا، وعندي هذا. شوفوا هاي الطوبات هم راح اخلي عليه اكياس، بس شي هيك الجمالية ولا. طبعا هنا منتظرين الجهال مصطفى وفهودي وجهالي على مود هم لهم حصة من عندها. طبعا هم جماعة مصطفى كلهم راح اسوي لهم ان شاء الله صف اول. شوفوا هنا هاي فهودي مدرسة هيجي. يلا سلموا عليهم، شلونكم؟ بنات احنا ما راح نسوي على القياسات، راح يعني شلون نقول عينك ميزانك، او اللي يريدون قياسات انه ما نقدر، لا تقريبا اقل الشبر، اقل الشبر وهيك. هذا كبره كافي، لان يعني راح يجي خياط منا وخياط منا وكفه منا كمال الحبل يكفينا. هسه راح نقص هذا، راح نسوي الكمية كلها هاي القياس. شوفوا هنا أنا هاي، شوفوا فصالة كلش سهل. هاي من هنا هذا هيك القطعة راح تصير عندي. طبعا فكرة كلش حلوة، راح نعطيها للطلاب مال المدرسة صف أول، ويفترون على الصفوف وهيك، ونخلي لهم بيت شوكليت كلش حلو. هاي من هنا خياط ومن خياط وكفة هيجي، ويتعبر حبل داير ما يدورها. بس شنو قبل ما نعبر الحبل نخلي من هاي الدانتيلات اللي قلت لكم. راح هسه انا شو اسوي؟ راح هسه افصل الكمية هاي كلها، اشوفها ايش كم چيس يطلع، وارجع لكم ان شاء الله. بس اهم شي ما تنسون اللايك والاشتراك وتعليق حلو منكم، حتى كل شي جديد انزله يوصل لكم. لايك واشتراك بالقناة. اي هاي فهودي يقول لكم خلي لايك واشتراك بالقناة. خلي لايك واشتراك بالقناة. اوكي حبيبي. خلي فيديوك وياك. اوه ما يخالف، يلا عيني. رجعت لكم على الماكينة، راح اسوي الأكياس. طبعا شوفوا سويتهن كلهن اوفر داير ما يدور حتى ما يهلس عندي القماش ينتف. شوفوا كله اوفر سويته داير ما يدوره. هسه ايش اسوي؟ انظف الاوفر. شوفوا هنا اجي خل اشوفكم هنا أنا هيجي عندي صار. بس ايش اسوي لهم هسه؟ شويه راح اثبته للخياط. على مود يصير قوي، ما ينفتح بسهوله. بس اعتقد هذا التشيز كبير، يعني يراد شوي اصغر من عنده. يعني انتو اذا تريدون تسوون سووا هيك اصغر وهيك كيفكم بعد. شوفوا، تريدين چيس بخياطين من هنا ومن هنا، انتي بعد براحتك، بس هنا بالنهاية راح اخلي له دانتيل. هسه خلي نجرب من هذا، خلي اجرب من هذا، اخلي بالبداية اجرب. شوفوا نخلي فد قطعة بسيطة. هنا بنات رجعنا لكم، شوفوا هنا شلون خيطنا الدانتيل. شوي سرعت الفيديو لكم حتى يكون واضح. هسه هنا بس نكفه ونخلي مجال مال تعبير مال الشريط او الحبل، اي شي تريدون عادي. خلينا هنا طبعا المنكوك، بيت المنكوك طلعته وغيرت سويته، كان فالت الخيط من عنده. شوفوا هنا طبعا صارت كمية كلش هواية من الشاسة، بس شنو اكو فكرة راح نخلي عليها صورة، نسحب من الحاسبة، العفو من الطابعة، صور مال رمضان، رمضانية وهيجي شغلات، ونلزقها بالسيليكون على الشاسة، هم يطلع يعطي فد منظر وطابع رمضاني كلش حلو. هنا نشوفه، هنا سويت كل الالوان، صار كلش حلوات يعني منظرهن. وهاي من هن مجموعة، شوفوا هاي الالوان مالته، شوفوا. وبعد هماتين سويت هواي كمية بس ما لحقت يعني اصورهن كلهن لكم. شوفوا هنا هذا الذهبي، هذني هسه هذا ما لقيت حبل الصراحة، فبس من هذا الشريط اللي نستخدمه للدشاديش وجي شغلات، راح اخليهم وياها هماتين كلش حلو. شوفوا شلون شريط هذا، اختارت اللون الابيض بكيفكم، اي لون اللي يعجبكم انتم بكيفكم بعد، وسووا القياس اللي يعجبك. هنا أنا عندي دنبوس حتى شنو اعبر بيه الحبل دائما يدور، يعني فشي كلش بسيط وحلو سهل بنفس الوقت. اتمنى عجبوكم واستفاديتوا، يعني خاصة هاي ايام رمضان وتستفادون معده بالتوزيعات، تفرحين بها طفلك، حتى اذا ما عندك ماكينة تقدرين بإبرة وخيط تخيطينه بايدك وتفرحين جهالك بيها. شوفوا هنا هاي التعبيرة. اتمنى عجبكم الفيديو، وان شاء الله راح ارجع لكم بفيديوهات جديدة كلش حلوة.